السلام البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، امور هانيه، كلشي مزيان، صحيحتكم مزيانه؟ كي دوزتو رمضان؟ كي داز العيد؟ مبروك عليكم، الله يدخلو عليكم بالصحة والرزق ان شاء الله يا ربي. المهم البنات، فيديو جديد ونهار جديد هذا قبل العيد هذا الشيء البنات. المهم قلت نصور معكم هذا الشيء اللي درت، ماشي كلشي، يعني شي حاجة قليله اللي صورت، بغيت نصور كلشي، كان الصالون عامر، الناس داخلين خارجين. المهم هذا الشيء راه قبل العيد بشي 3 ايام. المهم خدمة العيد داكشي راني ما صورتش فيها. هذا واحد اللون ان شاء الله مولاتو بغات تبدلو، بغات دير ليه هذا اللون هذا اللي هو جاي ال acajou، لون بحال الموف. المهم داك اللون l'orange اللي عندها بشعرها بغات تبدلو دير هذا، وهذا الشيء اللي كاين البنات. المهم قلت نشارك مع حباباتي هاد النهير هذا اللي خدمتها نشاركها معكم. اللي بغات كان نفيلميها تبان وجهها ما تيبانش، اللي ما بغاتش ماشي مشكل. المهم البنات اللون خرج لها غزال وزوين زوين بزاف وعجبها هي بعد. المهم هو انه عجبها، وهذا اللي كاين البنات. المهم خليكم معايا ما تمشيو فين حتى تشوفوا كيفاش خرجت لها هاد الصباغه، هاد اللون اللي اختارت هيايا. وهذا ما كاين البنات. المهم راه كاينين فيديوهات مسجلين، ولكن راه الوقت باش نمونطي وباش نلوح وداكشي ما بقاش كيشيط ليا مع الخدمة والدار، وراكم عارفين الدراري جري من هنا جري من هنا. المهم البنات ان شاء الله غير غادي نلوح هذا الفيديو هذا وغنلوح ان شاء الله، وغادي ندير لكم فيديو اخر تا هو راه كنديره ديال العيد ان شاء الله. غنحيد هذا ونلوح لكم فيديو ديال العيد ان شاء الله. وهذا ما كاين البنات. المهم خليكم معايا ما تمشيو فين. وهذه هي الكليانه اللي بغات داك اللون. انا دابا كنت غنبدا نصبغ لها دابا، ومن بعدها غادي ندير واحد اللون لواحد السيدة غادي décaper شعرها، غادي نديكابي لها شعرها ان شاء الله، وغادي نشاركها معكم حتى هي البنات. وهنا البنات هاد البنت هي اللي غادي décaper شعرها باللون، بغات ترجعو blanc، يعني بحال الابيض، تحيد داك l'orange الفوقاني واللون الكحل اللي هو تاعها، يعني طالع les racines طالعين ديالها، وهاد l'orange ها هو كتشوفوا فيه، وعاد باش لتحت كاين ال blond. هي بغات هذاك اللون التحتاني يبقى ليها، بغاتو هو اللي يكون خرج بحال هكا. شتي راه عندها فيه بزاف الالوان. حنا غادي نديكابيوه ومن بعد غادي نديرو ليه الصباغه، ومن بعد الصباغه غادي نديرو ليه بروتين اللي بحال ال soin الشعر، وفي نفس الوقت غادي الصبغه تهبط. غنخدم معكم كلشي دابا غادي تشوفوها البنات. المهم هانتوما تبعوا الطريقة من الاول حتى الاخر وغادي تعرفوا. هنايا درت ليها، خلطت ليها داكشي ال produit اللي كان décaper به الشعر، وغادي نخليها واحد المدة، وغادي ندير عليه papier aluminium، نخليه واحد المدة تيبيض، من بعد يبيض غادي نغسلو. هانتوما غتشوفوا كلشي على عينيكم ان شاء الله، تبعوا من الاول حتى الاخر البنات. وهنا البنات من بعد ما ديكابيت لها شعرها وصبغتو ليها ودرت لها واحد اللون ديال الصباغه ودرت لها المصحح باش يعطي واحد ال couleur بحال ال blond. دابا حيت فازق يعني ما تيبانش اللون. هانتوما غتبعوا معايا وغادي تشوفوا اللون كيفاش خرج من الاول حتى الاخر. هنا كندير ليها البروتين شعرها من بعد ما غسلتها من الصباغه في نفس النهار، ما توقع والو، لان البروتين كيتسمى بحال ال soin الشعر، ما تخافوش منه البنات. وانتم كتشوفوا دابا غادي تاني نخلي لها واحد الساعة في شعرها، وغادي نشلو لها شوية، وغادي نخدم لها الششوار ما شركتوش معكم. من بعد la plaque، من بعد la plaque غادي تشوفوا الزغبه كيفاش خرجت ليها، وهانتوما معايا. وهذا هو الشكل النهائي البنات. هانتوما كتشوفوا اللون كيفاش خرج بلا لا غزال تبارك الله، داكشي اللي بغات خرج زوين تبارك الله بزاف بزاف ماشي شوية. الحمد لله ربي ما خيبناش. هادشي اللي كاين. المهم راه حنا مازال ما ساليناش، مازال خدمة. المهم البنات راه اي حاجة كانت كنشاركها معكم البنات، وهادشي اللي كاين. المهم بصحة ال cliente وراحتها، وان شاء الله راه غادي تشوف اللون ديالها هنايا غيعجبها. راه عجبها هي اصلا، عجبها مباشرة. المهم البنات هنا هذه واحد ال cliente ديالي حتى هي، شفتوا اللون ديال شعرها كيفاش داير، حتى هي عندها les racines طالعين والتحت هذا، ولكن غندير لها غير نفس اللون. ما غنشرحش معكم البنات الصباغه واش اللون داكشي، لان كنكون برزطه وعندي الناس بزاف وداكشي ما كاينش كندير. المهم هذه غادي نوحد ليها اللون حتى هي، نوحد لها اللون وغادي تصاوب لها شعرها brushing فقط وغادي تمشي هنا. المهم هنا البنات غادي وحدت ليها اللون وغسلت لها شعرها ودرت لها ال brushing، صافي. ومن بعد هاد ال cliente ان شاء الله عاود غادي ندوز cliente اخرى حتى هي غندير لها ال soin لشعرها. كانت déjà صبغت عندي شعرها، كنت décapit لها شعرها قبل، غير ماشي ما ردتوش لها بحال البنت الاخرى اللي دازت دابا، غير شوية هرست ليها اللون باش يخرج ليها اللون اللي بغات. المهم البنات راه الدراري كيلعبوا صدعوني في راسي، ما خلاونيش، كل مرة كنمونطي وكنبدا نهضر وكنمسح، من بعد كنسكتهم ونعاود. المهم البنات الفيديو راه 3 ايام وانا باغا نلوحو لكم وكيطراو فيه مشاكل. المهم البنات هاد البنت هاهي دابا كملت لها كما قلت لكم، ودابا غادي ندوز باش ال cliente الاخرى اللي غادي ندير لها ال soin شعرها. هاد ال cliente البنات راه déjà درت ليها décapit لها قلت لكم شعرها وغسلتو ليها وصبغتو، ومن بعد درت ليها واحد الميشات، ولكن قلت لها شعرك باش ما يتهلك خاصك ضروري ال soin. دارت لي soin طبيعية في الدار عندها مده سيمانه، هذه بالعيد سيمانه ولا اكثر كاع ب10 ايام، اي ب10 ايام. قلت لها ديري لي l'avocat، زيت العود والبنان، اي حاجة بحال هكا طبيعية ديريها، ودي ميدور ما ديري شامبان لا والو. من بعد قلت لها ملي نصاوب لك هادشي رجعي ندير لك ال soin لشعرك. دابا غندير لها ال soin لشعرها البنات، وهادشي اللي كاين. المهم بالصحة والراحه، وما تنساونيش ب les likes les likes les likes les likes les likes والاشتراكات. اللي بغات تشارك تشارك، اللي دخل عندي جديد يشترك معايا، ما يبخلش عليا ب like واشتراك باش تبقاو دائما توصلوا بالجديد وتعاونوني وتطلع لي القناة ديالي البنات. راني محتاجه ليها، مازال باغا نصلح الصالون، ندخل produit ات مازال. راكم عارفين لما كانتش القناة طالعه راه ما تدخلك والو. المهم البنات هادشي اللي كاين، وبالصحه والراحة، وتهلاو في راسكم، و bye bye الى فيديو اخر. راه ان شاء الله غادي نلوح لكم فيديو ديال العيد. يلا bye bye، تهلاو في راسكم، غدا ان شاء الله انا معكم فيديو ديال العيد.